مهندس اه الله شكلها انت اوعى يا غبي هلو يا جماعه انت بتصور دلوقتي عايبه كان المنظر اللي بده ايوه يا عم انا بصورك عشان اقول لهم الناس مش عاجبها منظرها اللي هي فيه بس كده انت راجل بتعمل اللي عليك بقى ايه يا عم الراجل الناس بتضربنا على طول اقول لهم مش لازم افتخر بيهم يا اسطى ايوه افتخر بيهم يضربونا لا اسطى اضربهم بقى اضربهم اللي شايل عايش